على الرغم من عودة أجهزة المطار إلى العمل بشكل طبيعي بعد تعرضها للقرصنة، لكن ما حصل دق جرس إنذار حول الأمن السيبراني في لبنان. بعد مرور 10 أيام على قرصنة المطار، عادت الماكينات والأجهزة للعمل بشكل طبيعي. عملية القرصنة التي عطلت الشاشات والبيانات وأدت إلى إرباك المسافرين والقادمين من السفر تمت معالجتها في اليوم التالي لعملية القرصنة، لتبقى قصة الBHS أو جرارات الحقائب معطلة، فكان البديل التفتيش اليدوي. بالنسبة لموضوع جرارات الحقائب، بعد 3 أيام من الحادثة تم تركيب أول قطعة اللي هي بالجهة الغربية اللي نحن واقفين فيها هلا بقاعة المغادرة. تم تشغيل الجهة الغربية بشكل أوتوماتيكي مجددا، ومن بعدها ب3 أيام يعني هلا عم نحكي من يومين تم تشغيل الجهتين الشرقية والغربية كجرارات حقائب، اشتغلت بشكل أوتوماتيكي بشكل كامل. في المطار 40 مكتباً لتسجيل التذاكر ترسل الحقائب عبر جرارين آليين، وعلى كل جرار جهاز تفتيش سكانر وأيضاً قارئين للبيانات فعلي واحتياطي. أجهزة قراءة البيانات هذه هي التي تعطلت بفعل القرصنة واستبدلت بأجهزة جديدة. وعلى قاعدة رب ضارة نافعة، سلطت قرصنة المطار الضوء على ضعف الأمن السيبراني الذي تعاني منه المرافق العامة في لبنان. أحد تجليات هذا الضعف مثلاً عدم تطبيق المعايير الدولية، ومنها ما يعرف بآيزو 27001 كما يقول خبراء للLBCI. يعني نحن اليوم موضوع الأمن السيبراني بكل الإدارات العامة بلبنان، مش بس عم نحكي نحن كمديرية عامة للطيران المدني، ما عنا بعد خبراء بهالمجال. نحن هلا بالتنسيق مع المعنيين بالفرق الأمنيين عم تشتغل عنا بالمطار، وكذلك مع بعض الخبراء المعتمدين أساساً بالدولة اللبنانية، رح يجري العمل للعمل على إنشاء نظام يكون محصن إلى أبعد الحدود. الأمن السيبراني في العالم مسألة حيوية، وما حصل في المطار هو جرس وإنذار للمعنيين. وصراحة اكتشفنا قد ايه لبنان فيلنرابل أو ضعيف، حمايته ضعيفة بأي سايبر أتاك، ولهيك عم بقول إنه رح يكون في اجتماع مع لجنة الدفاع على أساسها يكون في الأجهزة الأمنية كمان هيدا الشيء ناخد هيدا الليرنينج أو هيدا التجربة اللي صارت معنا بمطار بيروت ونجرب نستبق بخطوات على المرافق الأخرى بلبنان. واقع يمكن تفاديه عبر تطبيق استراتيجية أقرها مجلس الوزراء عام 2018 هدفها إنشاء وحدة أمنية تتابع أحدث التطورات في الأمن السيبراني حماية لأنفسنا ولبلدنا من أي اختراق.